صقور الجو العربية تقدم لكم الضربة الجوية التي أجبرت إيران على قبول وقف إطلاق النار. بعد الوصول إلى جزر سري ولافان وخرج، كانت خطط سلاح الجو العراقي في عمليات القصف الجوي الاستراتيجي للأهداف الحيوية الإيرانية إبان الحرب العراقية الإيرانية واسعة جدا، كونها شملت كل المفاصل الحيوية الإيرانية التي ترفض الجهد العسكري الإيراني بعوامل ديمومة الحرب. ومما يجدر ذكره أن العامل الحاسم في زيادة مدى عمل الطائرات وقدراتها في نقل الحمولة الحربية المطلوبة من القنابل هو تجهيزها بإمكانية التزود بالوقود جوا، والذي كان يتم خلال الرحلة من طائرات ميراج F1 مزودة بالوقود إلى طائرات الضربة الرئيسية. وهذا الأمر الذي أجبر الإيرانيين على الذهاب بعيدا جدا عن تأثير ذراع القوة الجوية العراقية الضارب بذهابهم إلى منطقة مدخل مضيق هرمز، والذي يبعد بحدود مسافة 1200 كيلومتر عن أقرب قاعدة جوية جنوب العراق كخيار أخير وملجأ آمن لتصدير النفط باعتقادهم، وذلك من خلال نصب دكات نفط عائمة للتصدير، وباستخدام ناقلات نفط عملاقة تتجاوز حمولتها 4000 طن لكل واحدة منها، واستخدامها كمستودعات نفط عائمة. كانت ناقلات النفط المكوكية تقوم بنقل النفط من الساحل الإيراني في إمام حسن قبالة جزيرة خرج إلى هذه المستودعات، ويجري منها ملء ناقلتين بالنفط المصدر في آن واحد. لذلك اعتبر هذا الميناء العائم من أكبر موانئ التصدير الوقتية المستجدة، والتي كانت بديلا لميناء تصدير النفط في جزيرة خرج الذي استوجب أن تحسب له الحسابات الاستثنائية وتعد له العدة لتدميره وإخراجه من الخدمة نهائيا، مع أخذ عامل المجازفة المحسوبة بدقة فائقة بعين الاعتبار. أما ناقلات النفط المكوكية فلقد استوجب الأمر من سلاح الجو العراقي تيسير دوريات من خلال عمليات استطلاع مسلح مدبرة ومستمرة لاصطيادها بطائرات الميراج F1 والمجهزة بصاروخ موجه جو سطح نوع إكزوزيست، والطائرات القاصفة الاستراتيجية نوع B6D، وباستخدام الصواريخ الموجهة جو سطح نوع C601 C611. ومع ذلك كان الإيرانيون لا يترددون في المجازفة من أجل إيصال قسما من هذه الناقلات إلى منطقة التحميل المشار إليها في مضيق هرمز. وللحقيقة فإن بعضا من هذه الناقلات كانت تتستر بوسيلة أو أخرى للوصول إلى تلك المنطقة، ولقد كان تصميمنا أن ندمر مواقع تصدير النفط النائي، هذا مهما كلف الأمر. وبهذا نكون قد أنهينا آخر معقل من معاقل تصدير النفط الإيراني، ونكون قد اقتربنا بخطوة كبيرة نحو إرضاخ النظام الإيراني على إنهاء الحرب العبثية التي كانت مستعرة بيننا لأكثر من 7 سنوات ونصف عند ذلك التاريخ. كان القرار أن تنفذ القوة الجوية العراقية
ضربة قاتلة للإجهاز على هذا الميناء العائم، بالرغم من المعضلات الجدية التي تتعلق ببعد المسافة إليه. ولكن المسافة ليست عذرا، فهنالك وسيلة لتجاوزها، حيث أنه قد سبق أن تم مهاجمة منشآت نفطية وغير نفطية بعيدة داخل الأراضي الإيرانية والخليج العربي، إذ كان لابد من التفكير المبدع لوضع حل لمشكلة إمكانية وصول الطائرات الضربة إلى منطقة الهدف النائية، والمعضلات الأخرى التي من المحتمل مواجهتها أثناء سير الرحلة. وإن هذا لا يمكن أن يحل إلا بأسلوب مبتكر يفاجئ العدو من خلال الإرضاع الجوي المتتالي، تشكيل من الطائرات المرضعة تزود تشكيلا آخر من المرضعات بالوقود، وتشكيل من طائرات مرضعة يقوم بتزويد طائرات الضربة في نفس الوقت وبمعدل تدفق 500 لتر في الدقيقة، والذي تزود به الطائرات المرضعة التي سترافق تشكيل الضربة إلى نقطة النهاية، والمرضعات الأخيرة تتولى مهمة تزويد الطائرات الضربة بالوقود تمهيدا لانطلاقها النهائي للهدف. فطائرات الضربة الثلاث كان يجب أن ترافقها طائرات أخرى للتمويه وتشكيلات تقوم بالإرضاع، ولذلك كان التخطيط يتطلب الإرضاع الجوي لمرتين في وقت واحد، وبالطيران الواطئ جدا 20 إلى 50 متر كحد أقصى، مع الحرص الشديد على المباغتة التامة. ومن أجل أن تكون المهمة الجوية تجاه دكات التحميل في مضيق هرمز ناجحة، كان لابد أن يسبقه عملية استطلاع جوي تصويري للمنطقة للوقوف عن كثب على هذه الدكات، ولإعطاء فكرة واضحة لا لبس فيها لطياري المهمة، بحيث يكون لديهم تصورا كاملا وفكرة جيدة عن المنطقة. وهنا ظهرت الحاجة إلى طائرات سريعة تحلق بارتفاع شاهق، لا تحتاج للتزود بالوقود لقطع كل هذه المسافة، مع إمكانية الحصول على صورة بأدق التفاصيل كي لا نصيب الهدف الخطأ. وبالفعل وقبل تنفيذ المهمة تم تكليف طيار استطلاع تخصصي على طائرة ميغ 25R، والذي نجح بإتقان التصوير وبإرادة فريدة في إداء مهمته، وأعطت نتائج الاستطلاع تصورا كاملا للموقع من ناحية توزيع السفن التي كانت تشكل البنية الأساسية للميناء العائم وموقعه بالإحداثيات. وعلى ضوء ذلك تم وضع الخطوط النهائية لخطة الضربة الجوية التي استهدفت تدمير ميناء تصدير النفط العائم الإيراني الكائن في مدخل مضيق هرمز من ناحية الغرب. أفادت التقارير الواردة أن هذا الميناء العائم، والذي لديه القدرة على تحميل سفينتين في آن واحد، هو عبارة عن باخرة عملاقة، بل أنها أطول سفينة بنيت على الإطلاق، وتدعى جاينت سيوايز، تصل حمولتها من النفط إلى أكثر من 600 ألف طن. أما أبعادها كانت بطول 1500 قدم وعرض 226 قدم، وذات برج يتكون من 6 طوابق ظاهر إلى الأعلى، ولذلك كانت الأبعاد مثالية للقصف، وكانت الناقلات المجاورة لها تبدو وكأنها أسماك صغيرة إزاء دولفين كبير، فكانت بالفعل تمثل جزيرة. على ضوء الحسابات التي أجرتها هيئة ركن التخطيط في مرحلة وضع خطة الضربة الجوية، ومن أجل تأمين وصول الطائرات الواجب الرئيسي إلى الهدف،
فإن مجمل الجهد الجوي المطلوب وصل إلى 14 طائرة، 9 منها للإرضاع المتتالي و3 طائرات لمعالجة الأهداف المقررة في الخطة، وطائرتين من أجل المخادعة، لسحب أي نشاط للطيران الإيراني وجلب انتباهه عن تشكيل الضربة الرئيسي. أما التشكيل المكون من 12 طائرة فسوف يواصل بأسلوب الطيران الواطئ جدا وإجراء عمليات إرضاع متتالي بالوقود بعد القرار على النقاط التي يجري فيها الإرضاع. وبالنظر لأهمية الواجب، فلقد تم التركيز على تدريب الطيارين المنفذين وفق ما جاء بالخطة بالضبط، وكانت الممارسات جيدة جدا ومطمئنة. استلمنا الأوامر للتنفيذ، ولأهمية الواجب القصوى تم تكليف أحد ضباط الركن الجويين الأكفاء، وهو من الذين ساهموا في التخطيط للمهمة، بتولي مسؤولية الإيجاز النهائي والإشراف الميداني المباشر على التنفيذ. وعند ذلك وفق الخطة الموضوعة تم إعادة انفتاح قوة تتألف من 14 طائرة ميراج في المطار الثانوي في أرطاوي، والذي يبعد 20 كيلومتر غرب القاعدة الجوية في الشعيبة القريبة من مدينة البصرة الفيحاء. وبما أن إقلاع 14 طائرة في شكل متلاحق يمكن أن يستغرق زمنا طويلا ويخلق مشاكل تتعلق بتجمع التشكيلات في الجو وما يتبعه من صرفيات إضافية للوقود، لذلك تم الإيعاز بأن يتم إقلاع التشكيل الأخير والمكون من 4 طائرات من طريق التاكسيوي، وهكذا انطلقت الطائرات في آن واحد، كل منها لواجب خاص بها، وذلك صباح يوم 14 من شهر آيار عام 1988 بحمولة عدد 2 قنبرة لطائرات الضربة عيار 2000 باوند حرة السقوط برأس خارق وخزان عدد 2 سعة 1200 لتر لكل طائرة. كانت مهمة بالغة الصعوبة لكنها ليست مستحيلة، ولقد جاء موعد الاختبار، ومهما كان الإنسان واثقا يبقى لديه هاجس من الحذر والترقب، لا سيما أن هذا الهدف سيجبر الإيرانيين على وقف الحرب برمتها. وبعد أن أعطى كل طيار في هذا الواجب عصارة أفكاره في كل الاحتماليات المتوقعة وحتمية تدمير الهدف دون أي خيار آخر، حتى لو اقتضى الأمر التضحية بالنفس من أجل تدميره، كان الجميع في مركز عمليات قيادة القوة الجوية يترقبون بالثواني والدقائق رحلة مسير الطائرات، فالرحلة طويلة جدا، وأي خلل أو انكشاف للطائرات يعني ضياع جهد كبير جدا. ومع ذلك قد تم حساب كل الاحتمالات بأدق التفاصيل، حتى تلك التفاصيل الخاصة بالبوارج الأمريكية العسكرية التي كانت ترابط في الخليج العربي. لذلك كان خط الرحلة مرسوم بحيث يكون بمحاذاة الجانب الغربي من الخليج العربي أقرب إليه من الجانب الشرقي. ومع كل ذلك فإن الإرضاع هنا يأتي من الأهمية في مكان معين، وخاصة في الارتفاع الواطئ. ومع مرور الوقت كانت كل الأدلة تشير إلى النجاح، والطائرات العراقية تتفادى انتباه البوارج الأمريكية، وخط الرحلة يبعد عن أقرب واحدة منها ما يزيد عن 50 كيلومتر. ومع ذلك وعند توغل التشكيل في عمق الخليج نودي عليه عبر الشبكة اللاسلكية العالمية من قبل وحدات الأسطول الأمريكي كما هي العادة لتجنب مناطق تواجده، وكان يكفي الرد من قبل قائد التشكيل الضربة أن جميع الأزرار مغلقة وأنهم مشاهدون. هذا كفيل بعدم التعرض للتشكيل، لأن الأسطول الأمريكي لديه منظومات تؤكد ذلك أيضا. وهكذا
استمر تشكيل طائرات الميراج العراقية في توجهه نحو هدفه المنشود مستمرا بالاقتراب منه شيئا فشيئا. وبعيدا عن القطع البحرية الأمريكية تم الإرضاع الثاني وبنجاح. كانت الرحلة طويلة لا يرافقك فيها سوى دوي المحركات وانعكاس ضوء الشمس المتلألئ على مياه الخليج العربي الزرقاء وعلى امتداد الأفق. وخلال التقرب إلى الهدف كانت هنالك فرقاطة إيرانية على خط الرحلة تقبع غرب مضيق هرمز، ولم تقم تلك الفرقاطة بأي فعالية تجاه التشكيل، ظنا منها أن هذا التشكيل هو أحد تشكيلات القوة الجوية التي تنفذ مهام روتينية من دولة الإمارات العربية المتحدة. كما لم يكن يدر بخلدهم أن الطائرات العراقية يمكن أن تصل إلى هذه المسافة الطويلة، ولكن خاب ظنهم بعد ذلك، حيث كانت الطائرات تنطلق بسرعة البرق وبسرعة تفوق 900 كيلومتر في الساعة. وكانت النقطة الدالة الأخيرة هي الجبال المطلة على مضيق هرمز من جهة سلطنة عمان، التي منها يتجه التشكيل إلى الشمال لمعالجة الهدف باتجاه جزيرة اللاراك الإيرانية والقابعة في مدخل مضيق هرمز، وهي نقطة دالة جيدة لتمييز منطقة الهدف. بدأت معالم الهدف تتضح. تهيأ الطيارين العراقيين استعدادا لمواجهة العملاق الذي قطعت مئات الكيلومترات لمواجهته، وأخذت ضربات القلوب تتسارع والنظرات تثقب الأفق استعدادا للقائه. فناقلات الماكثة في الميناء العائم تظهر في الأفق وتبدو صغيرة، لكن معالمها أخذت تتضح شيئا فشيئا. باشر الطيارون استعداداتهم الأخيرة قبل الهجوم على الأهداف المخصصة لكل منهم. وضعت جميع الأزرار في حالة الاستعداد للرمي. كانت هنالك غابة من الناقلات الصغيرة تجوب المضيق تتوسطها ناقلة عملاقة. عند ذلك علت أصوات المحركات النفاثة، وتوهجت الحوارق الخلفية للطائرات لكسب الارتفاع والسرعة في آن واحد. وبدأنا بالتسلق لينفتح التشكيل استعدادا للانقضاض على الهدف. أعطي الأمر بفتح النار من قائد التشكيل، وتم الانقضاض بزاوية حادة لتقليل مجال خطأ إصابة الناقلات التي شكلت الرصيف العائم. ألقيت القنابل نحو العملاق الرابض على مشارف مضيق هرمز لتشق طريقها إلى قلبه. خزانات الوقود المحملة بالنفط لتخلف انفجارا مهول فغطى وميضها أبدان الطائرات الميراج العراقية التي شقت طريقها يسارا لطريق العودة، وبعد إصابته بنجاح. وعند ذلك بدأت نيران مدفعية المضادات للطائرات تظهر في الأفق، ولكن كان التشكيل قد ابتعد إلى مسافة أمينة. وهنا وكما تبين من خلال وسائل الإعلام المرئية والمسموعة ووكالات الإعلام الأخرى أن الضربة الجوية العراقية قد ولدت براكين هائلة من النيران لا سبيل لإطفائها إلا بعد أن يصبح الميناء العائم رمادا تذره رياح من النار والشرار العاتية. لفظ عملاق البحر أنفاسه النارية الأخيرة التي أرسلته إلى قعر المضيق لتنهيه، وتنهي معه حرب عبثية دامت ل8 سنوات رفض فيها الجانب الإيراني أي مبادرة لوقف الحرب. شق الطيارون العراقيين طريق عودتهم وعيونهم تملأها الفرح لنجاح مهمتهم التي بدورها سترغم الإيرانيين على وقف الحرب. وهكذا بدا وبكل جلاء مدى نجاح السلاح الجوي العراقي بقدراته التخطيطية وخبرته القتالية وكفاءة طياريه على مواجهة المستحيل. قف شامخا مثل المآذن طولا،
وابعث رصاصك وابلا سجيلا، مزق به رمز الطغاة أذقهم طعم المنون على يدي جبريلا. نحن الذين إذا ولدنا بكرة صرنا على ظهر الخيول أصيلا. مع تحيات صقور الجو العربية.